السيد الولي لا يهبيك يا سيد الرئيس لا يهبيك خرجك شويه لاباس سيد الولي سيد الولي المستير زان زان طان لا انا نمشي نقافات على الوالده نلقى واحد قبل بيت هايله واحد وما حدش اسمه ما حشتوش باش نزازيوه لما كان تحب تخرج شويه من السيره تحب تجي لتونس تحب تمشي للمرناق تحب تبدل شويه الجو بكره تحب بكره تحب ما يجيش قال لك ما يحبش هذا يقلقك ياسر ماشي عليك جاي وكذا لا بارك الله فيك كنت خير الطب يزوروك لاباس صحيا يطلعوا عليك الطب لاباس بارك الله فيك بارك الله فيك كل وقت سيد الرئيس بالعكس انا حتى كان مجيش يوميا نسال عليك راهو بارك الله فيك يوميا لكن نجي نشوفك بارك الله فيك محسوب بلدي بارك الله فيك هو كذلك سيد الرئيس ما مشكور ربنا والله الله يحفظك اليوم مش نمشي تو نعمل طيب فوق الفيران دبرك مش نهبط لساني باش ناخذ شويه هواء لا باهي تمشي شويه باهي باهي تي عندي عمري ما عادش قداش لا تبارك الله انا تولدت في عام 3 شوف العام اللي احنا فيه ونحي منه 3 هذاك عمري 90 سنه تبارك الله تبارك الله بارك الله فيك كثر خير لا تهنى سيد الرئيس تهنى تحب تمشي شويه نمشي الفراندا برك سيد الرئيس تحبش حاجه كثر خير اي شيء اي رغبه اي حاجه بعد عدمتك اللي ناكل ونشرب لاباس عليه تحبش تخرج تحبش تجي تونس تحبش نمشي نقرفات على الوالده في كل وقت هذاك وقت تحب استاذ ولي انا على ذمتك اي وقت